عباد الله الاسعافات الاولية في الكريسه. شوف قال لك، شوف شو الناس مساكن كي معذبة، شوف شو الناس كي معذبة. ها هما حدا السبيطار دابا، هو المركز الاستشفائي الاقليمي خميسات. السلام عليكم. حمار يجر العربة كما نقولوا باللهجة العامية نتاعنا الكارو. حتى في الجزائر عندنا هذا الكارو، ولكن لا يستعمل كسياره اسعاف. نبيعوا به الهندية. الهندية فاكهة هذه تجي من عند ربي، ما تغرسها ما والو. كاين اللي يقول لها كرموس النصارى. الحمار هذا تاني كان يستعمل لعدة اغراض. بكري كانوا يحرثوا به كما قرينا عليه في الكتب تاع القراءة في الابتدائي، يركبوا له المحرات. ونظرا لتطور التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي، عيب تقري الاجيال القادمة انه الحرث بالحمار. درنا لهم عود الجرار والطروه والمضمض. المشكل مشي هنا، المشكل كي يكون عندك سيارات الاسعاف بالكارو وتتنمر على الشعوب وتتنمر على ضحايا وعلى مصائب، وتستعملها باه دير بها ضجه اعلامية وتكالمي بها الشعب نتاعك. راني نقصد حادثه واد الحراش اللي وقعت لخوتنا ربي يرحمهم. انا هادشي لو كان تلقيته من عند واحد الماني ولا من عند واحد جابوني ما يبقاش خاطري، parce que تفرجت واحد les vidéos حافلة تتمشى في الطريق، من بعد لحقت للواد دخلت في الواد normal. انا حسابني طاحت كما تاعنا، بصح هي لا بقات تتمشى فوق الواد. حافلة برمائيه ما تعرفها لا حافلة ولا تمساح. المشكل انه الشعوب هذه تقدم لك التعازي وتتضامن معاك معنويا وتقول لك حتى اذا بغيت ماديا. السيد منا سيارة الاسعاف بالكارو داير عليا ضجه اعلامية وتنمر، تضحك على الضحايا. هاودي هاريق روحك، يبان لي مازال ديروا بها حتى ال cortège، جيبوا بها العرايسات وكاع.